ها شيخ، شنو صاير ثقيل؟ وين صاير ثقيل؟ انا مسواك منا وهي جاينا رمضان. هي خطية، رمضان يستاهل. هسه هذا شو تحاكي؟ يقول لي رمضان يستاهل. عم صيام صيام. ها حبيبي، جيت؟ لا حبيبتي، بعدني. كان شنو قدامك؟ كان جني؟ لا حبيبي، ماكو فرق، انت والجني نفس الشيء. هذا حبيبتي تحششين علي. هذا مسواق رمضان وانا راح انام لبين ما يكمل العشاء. ما ادري ايش عجب هذا الزلمة اليوم، ما ادري ايش بيه. عمي عمي، اعطيني الربع. يا بعد عمك، انا منين له ربع؟ ذوك ابوك، روح خذ من عنده. انت مو عمي؟ ليش ما تعطيني ربع؟ ها؟ اي والله صحيح. يلا انا راح انام، من اقعد اعطيك ربع. بس لا تكذب علي. لا عمي، روح روح، انا ما اكذب عليك، روح. مو جهال، يا علي يجيك اعطينا ربع، اعطينا ربع. خلينا انام لي شوية، يلا. يا هسه هذا يا يدق بالباب. يا زوجي نايم، خلانا افتح الباب. هادي، تفضل. انا رمضان، جاي ليكم. ها رمضان، انتظرنا هسه اجي. هذا جوان زوجي لك. ها حبيبتي، شنو ما قضى العشاء؟ اي حبيبي، العشاء كمل. هذا المسواق جبته رمضان، اجا رمضان وطيتهن لي. اعطيتي المسواق؟ وانا هذا المسواق غير جايبه شهر رمضان. حبيبي، قصدك الرمضان لو شهر رمضان؟ حبيبتي، بعد كم يوم شنو جاينا؟ شهر رمضان، بيش نسوي سحورات، بيش نسوي فطورات. ها حبيبي، يلا رمضان يستاهل. رمضان يستاهل، بس تعال جاي خلي افوخ قلبه بيك. انت اليوم تبغين ثولي؟ اه حبيبي، اذيتني. اذيتك لان انت ثوله وما تستهمين.